الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قلنا في الدرس السابق إن حصر موضوع علم الأصول بالأدلة الأربعة بما هي أدلة أو بما هي حصره بالأدلة الأربعة يلزم منه خروج كثير من المسائل الأصولية المهمة عن علم الأصول. وقلنا في توضيح ذلك أن السنة إن أريد منها، اللي هي أحد الأدلة الأربعة، إن أريد منها السنة بالمعنى الأخص، أي قول وفعل وتقرير المعصوم سلام الله عليه، وليس الخبر الحاكي عن ذلك، فهذا يلزم منه خروج مسألتين مهمتين عن علم الأصول. المسألة الأولى هي مسألة تعارض الخبرين، والمسألة الثانية هي حجية خبر الواحد. فإن البحث عن حجية أحد المتعارضين أو عن حجية خبر الواحد هو بحث عن عوارض خبر الواحد، وهو ليس من الكتاب ولا السنة ولا العقل ولا الإجماع. الشيخ الأنصاري كما ذكرنا في الدرس السابق حاول أن يدافع عن رأي المشهور، فقال البحث عن حجية خبر الواحد يرجع علما في الحقيقة. يعني حينما نقول خبر الواحد حجة أو ليس بحجة، هذا مجرد صياغة، أما حقيقة المطلب هي السنة هل تثبت بخبر الواحد أو لا تثبت بخبر الواحد. وهكذا في الخبرين المتعارضين، السنة هل تثبت بأحد المتعارضين أو لا تثبت. فالكلام في الحقيقة هو بحث عن ثبوت السنة. هذا دفاع الشيخ الأنصاري، رددناه، قلنا هذا الدفاع لا يفيد، لأن البحث عن ثبوت السنة هو بحث عن مفاد كانت تامة، ليس بحثا عن العوارض، بل بحث عن أصل الثبوت، السنة تثبت أو لا تثبت. بينما بحثنا في علم الأصول هو عن عوارض الموضوع التي هي مفاد كان الناقصة. فمحاولة الشيخ الأنصاري غير صحيحة. هذا مر في الدرس السابق. أما درسنا اليوم، إذا جاء شخص ويريد أن يدافع عن الشيخ الأنصاري فيقول الثبوت الذي ورد في كلام الشيخ الأنصاري على نوعين. النوع الأول الثبوت الواقعي التكويني، أي وجود وتحقق قول وفعل وتقرير المعصوم عليه السلام بسبب خبر الواحد كخبر زرارة، أي أن يكون خبر الواحد علة لوجود قول المعصوم وفعله وتقريره. فحينما يقول زرارة قال الإمام كذا، فقول زرارة وإخبار زرارة سبب لوجود قول المعصوم وعلة لوجود قول المعصوم. هذا النوع الأول، وهو الثبوت الواقعي التكويني. النوع الثاني الثبوت
التعبدي التنزيلي، أي أننا بخبر الواحد لا نريد أن نثبت صدور القول والفعل والتقرير واقعا، وإنما نريد أن نقول حينما نقول خبر الواحد حجة، نريد أن نقول أيها المكلف تعامل مع هذا الخبر وما يخبر عنه معاملة الواقع، أي بعبارة يجب عليك اتباعه، عملا يجب عليك أن تتبع خبر الواحد. ووجوب الاتباع يعني الحجية، فثبوت السنة بالخبر ثبوتا تعبديا تنزيليا معناه وجوب العمل بالخبر وجعله حجة. هذا هو النحو الثاني من الثبوت. يقول هذا المتكلم المدافع عن الشيخ الأنصاري: فإن كان مراد الشيخ الأنصاري هو ثبوت السنة بخبر الواحد ثبوتا واقعيا تكوينيا، يعني بسبب خبر الواحد توجد السنة واقعا، فهذا مفاد كانت تامة أم مفاد كانت ناقصة؟ مفاد كانت تامة، فالإشكال وارد على الشيخ الأنصاري لأن الثبوت الواقعي هو مفاد كان التامة. فإذا كان مراد الشيخ الأنصاري الثبوت الواقعي للسنة فالثبوت الواقعي هو مفاد كان التامة، فإشكال الآخوند الخراساني على الشيخ الأنصاري وارد أو ليس واردا؟ وارد. راح يقول له هذا مفاد كانت تامة وإحنا كلامنا عن مفاد كان الناقص. ولكن لماذا لا نقول، هذا المدافع يقول لماذا لا نقول إن مقصود الشيخ الأنصاري من الثبوت ثبوت السنة بخبر الواحد مقصوده الثبوت التعبدي ومعناه الحجية ولزوم العمل به، والحجية ولزوم العمل بالخبر مفاد كانت تامة أم مفاد كانت ناقصة؟ هذا مفاد كانت ناقصة، يعني بعد أن ثبت الخبر يجب العمل به، بعد أن ثبتت السنة هي حجة ويجب العمل بها. فإذا كان المراد هو الثبوت التعبدي يكون البحث عنه بحثا عن مفاد كان الناقصة. وإذا كان هذا هو مراد الشيخ الأنصاري فإشكال الآخوند وارد أو ليس واردا؟ ليس واردا، لأن البحث ليس عن مفاد كان التامة وإنما هو عن كان الناقصة، وهو ثبوت الحجية للخبر وثبوت شيء لشيء. مفاد كان الناقصة فإشكالك أيها الآخوند ليس واردا. هذا ما يقوله المدافع عن الشيخ الأنصاري. يجيب الآخوند فيقول: نحن نسلم بأن المراد من الثبوت هو الثبوت التعبدي التنزيلي، هذا أمر مسلم، وليس المراد هو الثبوت الواقعي، لأن الثبوت الواقعي ليس معقولا. إذ كيف يمكن أن نعقل ونتصور أن خبر زرارة
علة لوجود قول الإمام سلام الله عليه، لا، أصلا هذا ما يمكن تصور. وإنما خبر زرارة مجرد كاشف وحاكم عن قول الإمام، وليس موجدا لقول الإمام كما هو مقتضى الثبوت الحقيقي التكويني. إذا نحن نسلم بأن الثبوت شنو؟ تعبد، ولكننا نسأل إذا كان الثبوت تعبديا فهذا الثبوت التعبدي الذي فسرناه بالحجية ولزوم العمل، هذا من عوارض السنة أم من عوارض خبر الواحد؟ هل هو من عوارض السنة بالمعنى الأخص أم من عوارض خبر الواحد؟ من هو الذي حملنا عليه الحجية وأوجبنا العمل به؟ الجواب خبر الواحد وليس السنة الواقعية، وهي قول الإمام وفعله وتقديره. لماذا؟ وذلك لأن البحث عن ثبوت الحجية لقول الإمام وفعله وتقريره، يعني السنة بالمعنى الأخص، البحث عن حجية السنة بالمعنى الأخص خارج عن نطاق البحث الأصولي، بل هو داخل في علم الكلام، حيث نبحث في علم الكلام أن الإمام المعصوم بما أنه معصوم وواجب الطاعة، إذا قوله وفعله وتقريره حجة. لكن هذا وين؟ في علم الكلام، ولذلك لا خلاف فيه، فلا يحتاج إلى بحث في علم الأصول. ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، ففعله عمله تقريره حجة. هذا بحث عقائدي. البحث الذي وقع في علم الأصول هو بحث عن حجية خبر الواحد، أي أن نقل زرارة عن الإمام هذا النقل حجة أو ليس بحجة، ولذلك وقع الاختلاف فيه. فالسيد المرتضى قال خبر الواحد ليس حجة، والمشهور قالوا خبر الواحد حجة. فالاختلاف في الحجية وعدم الحجية هل هو اختلاف في حجية السنة بالمعنى الأخص اللي هي قول الإمام وفعله وتقريره؟ الجواب هذا لا خلاف فيه، وهذا بحث عقائدي. إنما الخلاف أين وقع؟ في حجية خبر الواحد. فالحجية إذن من عوارض السنة بالمعنى الأخص، أم الحجية المبحوث عنها في علم الأصول من عوارض خبر الواحد؟ هي من عوارض خبر الواحد وليس من عوارض السنة. ويعود الإشكال على حاله. إذا كانت الحجية من عوارض خبر الواحد فهي ليست عارضا للأدلة الأربعة، لأن خبر الواحد لا هو كتاب ولا هو السنة بالمعنى الأخص ولا هو عقل ولا هو إجماع، فكيف تقولون موضوع علم الأصول هو الأدلة الأربعة؟ بعبارة أخرى أخيرة، ما قصد لم يقع وما وقع لم يقصد. إن قصدتم الثبوت الواقعي فهو مفاد كانت تامة، ولكنه خارج عن محل كلامنا وحجية ثابتة مسلمة ولا علاقة له بخبر الواحد. وإن أردتم الثبوت
التعبدي فهو وإن كان بحثا عن مفاد كان الناقصة، ولكنه بحث عن عوارض السنة أم بحث عن عوارض خبر الواحد؟ بحث عن عوارض خبر الواحد وليس بحثا عن عوارض الأدلة الأربعة. والنتيجة كل هذه المشاكل إنما تأتي من تحديد موضوع علم الأصول بالأدلة الأربعة. قال: لا يقال، أي لا يقال محاولة تصحيحية لكلام الشيخ الأنصاري ورد على الآخوند الخراساني الذي استشكل على الشيخ الأنصاري. لا يقال هذا، يعني شنو هذا؟ يعني هذا إشكالك أيها الآخوند، وأن البحث عن ثبوت السنة هو مفاد كانت تامة لا كانت ناقصة. هذا الكلام أن البحث عن كانت تامة لا عن كانت ناقصة إنما يتناسب مع الثبوت الواقعي، بينما كلام الشيخ الأنصاري في الثبوت التعبدي الذي هو كان الناقصة. لا يقال هذا يعني كون البحث عن ثبوت الموضوع بحثا عن مفاد كانت تامة، هذا إنما هو في الثبوت الواقعي. وأما الثبوت التعبدي اللي هو شنو الثبوت التعبدي؟ أي أن الشارع حكم بوجوب متابعة الخبر، فهذا ثبوت تعبدي تنزيلي. وأما الثبوت التعبدي طبعا والمهم في الأبحاث الأصولية هو شنو؟ هو الثبوت التعبدي، وهو الحجية ووجوب المتابعة، لأن مباحث الأصول هي بحث عن الحجية ووجوب المتابعة. وأما الثبوت التعبدي كما هو، يعني شنو كما هو؟ يعني الثبوت التعبدي كما هو المهم في هذه المباحث الأصولية، يعني مباحث حجية خبر الواحد ومباحث حجية الخبرين المتعارضين هي بحث عن الثبوت التعبدي وليس بحثا عن الثبوت الحقيقي. وأما الثبوت التعبدي فهو في الحقيقة يكون مفاد كان ناقصة، لأن الثبوت التعبدي بحث عن ثبوت شيء لشيء، عن ثبوت الحجية للخبر، عن وجوب الاتباع للخبر، وهذا مفاد كان الناقصة. وهذا هو مراد الشيخ الأنصاري، فإشكالك عليه أيها الآخوند ليس واردا. كلامك وإشكالك يرد على الثبوت الواقعي لكنه ليس مرادا للشيخ الأنصاري. فإنه يقال، هذا جوابنا، جواب الآخوند يقول نعم. يعني شنو نعم؟ أي لو سلمنا أن الثبوت التعبدي هو بحث عن العوارض أي مفاد كان الناقص، لو سلمنا ذلك، لكنه عارض لأي شيء، للخبر وليس للأدلة الأربعة. لكنه الثبوت التعبدي، يعني لو سلمنا أن الثبوت التعبدي هو مفاد كان الناقصة، لكنه يعني الثبوت التعبدي مما لا يعرض السنة بالمعنى الأخص، بل يعرض الخبر الحاكي عن السنة، بل يعرض الخبر الحاكي للسنة وهو خبر الواحد. يعني هو يعرض على السنة أم على خبر؟ على الخبر، فهو بحث عن عوارض الخبر وليس عوارض السنة حتى يكون من الأدلة الأربعة، بل يعرض الخبر الحاكي للسنة. فإن هذا بيان لقوله بل يعرض الخبر الحاكي للسنة. لماذا؟ فإن الثبوت التعبدي يرجع إلى وجوب العمل على طبق الخبر،
يعني هذا الخبر يجب العمل به، فهو من عوارض الخبر، الى وجوب العمل على طبق الخبر كالسنة المحكية بالخبر، كما ان السنة المحكية بالخبر يجب العمل بها بلا اشكال. فنبحث عن نفس الخبر هل يجب العمل به او لا يجب العمل به. اذن هو بحث عن عوارض الخبر، وهو خارج عن الادلة الاربعة لانه ليس من السنة. وهذا يعني شنو هذا؟ الثبوت التعبدي الراجع الى وجوب العمل بالخبر، هذا من عوارضه. عوارض من؟ عوارض الخبر لا عوارضها، يعني عوارض السنة، فلا يكون من عوارض الأدلة الأربعة، فيكون خارجا عن البحث الأصولي كما لا يخفى. فالإشكال باق على حاله، وهو أن تحديد الموضوع بالأدلة الأربعة يلزم منه خروج مسألة حجية خبر الواحد وتعارض الخبرين. وبالجملة الثبوت الواقعي ليس من العوارض. ليش ليس من العوارض؟ لأنه مفاد كانت تامة. زين، والثبوت التعبدي وإن كان منها، يعني من العوارض ومفاد كان الناقصة، لكنها ليست عوارض الأدلة الأربعة، يعني ليس من عوارض السنة، وإنما من عوارض نفس الخبر. إلا أنه الثبوت التعبدي الذي هو من التعارض، والثبوت التعبدي وإن كان من العوارض، إلا أنه يعني الثبوت التعبدي ليس عارضا للسنة، بل هو عارض للخبر، فهو ليس من عوارض الأدلة الأربعة، فيخرج عن علم الأصول. فتأمل جيدا. هذا كله إذا فسرنا السنة بالمعنى الأخص. هذا الكلام وهذه الإشكالات كلها إذا فسرنا السنة بالمعنى الأخص، أي خصوص السنة المحكية، أي قول الإمام وفعله وتقريره، وليست السنة الحاكمة. أما الآن فنريد أن ندخل في الشق الثاني للإشكال على تخصيص موضوع علم الأصول بالأدلة الأربعة. نقول إذا كان موضوع علم الأصول هو الأدلة الأربعة بما هي أدلة أو بما هي، وسواء فسرنا السنة بالمعنى الأخص أو فسرناها بالمعنى الأعم. يعني شنو بالمعنى الأعم؟ أي ما يشمل السنة الحاكية، أي قول الإمام وفعله وتقريره، والخبر الحاكي عن ذلك أيضا من السنة. إذا كان هذا هو المراد فيرد عليه بلزوم خروج كثير من المباحث الأصولية المهمة عن علم الأصول، لأن البحث فيها بحث عام ولا يختص بالأدلة الأربعة، وليس من عوارض الأدلة الأربعة، فيخرج عن علم الأصول. توضيح ذلك: إذا كان المراد من السنة ما يعم الخبر، فالإشكال السابق يرد أو لا يرد؟ خروج حجية خبر الواحد والخبرين المتعارضين لا يرد، لأن خبر الواحد والخبرين المتعارضين داخلان شنو؟ في السنة بالمعنى الأعم، فيدخلان في الأدلة الأربعة. ولكن يأتينا إشكال من جهة أخرى، وهو خروج مباحث الألفاظ
طرا. كل مباحث الألفاظ تخرج، كثير من المباحث تخرج. مثلا البحث عن أن الأمر ظاهر في الوجوب أو ليس ظاهرا في الوجوب، البحث عن أن النهي ظاهر في الحرمة أو ليس ظاهرا في الحرمة، أداة الشرط لها مفهوم أو ليس لها مفهوم، المشتق ظاهر في الفعلية أو ليس ظاهرا في الفعلية. فهذه أبحاث عامة ولا تختص بالأمر والنهي وأداة الشرط والمشتق الواردة في الكتاب والسنة فقط وفقط. لا، حينما نقول الشرطية لها مفهوم، يا شرطية، أي شرطية؟ أي شرطية سواء كانت موجودة في الكتاب والسنة أو ليست موجودة في الكتاب والسنة. فالبحث عن ثبوت المفهوم للجملة الشرطية هل هو بحث خاص بالأدلة الأربعة أو ليس خاصا بالأدلة الأربعة؟ ليس خاصا بالأدلة الأربعة، وليس هو من العوارض الذاتية للأدلة الأربعة. وكذلك البحث أن الأمر ظاهر في الوجوب أو ظاهر في الطلب، الأمر مهما كان مصدره سواء كان في الكتاب والسنة أو لم يكن في الكتاب والسنة فهو ظاهر في الطلب والوجوب وليس مختصا بالكتاب والسنة. ولذلك البحث عن ظهور الأمر في الوجوب وعن ثبوت المفهوم للشرطية ليس بحثا عن العوارض الذاتية للأدلة الأربعة، بل هو بحث عام، يعني ما يعرض على الأدلة الأربعة وما يعرض على غيرها، فلا يكون بحثا عن العوارض الذاتية للأدلة الأربعة فيكون خارجا عن علم الأصول، وهذا ما لا يمكن الالتزام به. وكذلك نجيب أمثلة بعد. وكذلك بحث الاستلزامات العقلية، وجوب الشيء يستلزم وجوب مقدمته أو لا يستلزم، يعني الملازمة بين وجوب ذي المقدمة وبين المقدمة، هل هذا يختص بما ورد في الكتاب والسنة أم هو بحث عام في الكتاب والسنة أو غير الكتاب والسنة؟ الجواب هو عام ولا يختص بالأدلة الأربعة. البحث عن حجية القطع، القطع حجة، يا قطع، كل قطع سواء نشأ من الكتاب والسنة والأدلة الأربعة أو لا لم ينشأ من الأدلة الأربعة. البحث عن الأصول العملية، أصالة البراءة والاحتياط، لا علاقة له بالأدلة الأربعة. فإذا خصصنا موضوع علم الأصول بالأدلة الأربعة فمباحث الألفاظ ومباحث الاستلزامات العقلية ومبحث حجية القاطع ومبحث الأصول العملية كلها ستكون خارجة عن علم الأصول، وهذا ما لا يمكن الالتزام به. قال: وأما إذا كان المراد، هذا الشق الثاني من الإشكال، إذا كان المراد من السنة مو السنة بالمعنى الآخر بل ما يشمل السنة بالمعنى الأعم. وأما إذا كان المراد من السنة ما يعم حكايتها، يعني شنو حكايتها؟ يعني خبر الواحد، يعني السنة بالمعنى الأعم. فلأن البحث في تلك المباحث، يا مباحث حجية خبر الواحد والخبرين المتعارضين، راح يرد الإشكال أو لا يرد؟ بالنسبة لهذا المورد لا يرد، لأن خبر الواحد والبحث عن خبرين المتعارضين من السنة بالمعنى الأعم.
فلأن البحث في تلك المباحث يعني حجية خبر الواحد والتعادل والتراجيح، وإن كان عن أحوال السنة بهذا المعنى، يعني يا معنى السنة بالمعنى الأعم، فلا يرد الإشكال السابق، ولكن يرد علينا إشكال من جهة ثانية، إلا أن البحث في غير واحد من مسائلها، مسائل السنة مثلا كمباحث الألفاظ وجملة. طبعا مباحث الألفاظ شنو مثلنا لها؟ الأمر ظاهر في الوجوب، الشرطية ظاهرة في المفهوم، وهكذا. وجملة من غيرها، يعني شنو جملة من غيرها؟ يعني من غير مباحث الألفاظ من الأدلة الأربعة، لكن من غير مباحث الألفاظ كالاستلزامات العقلية والأصول العملية وحجية القاطع، هذا لا يخص الأدلة الأربعة. البحث في هذه المسائل لا يخص الأدلة الأربعة، بل هو عام سواء وردت هذه الكلمات في القرآن والسنة أو لم ترد، فهو ليس من العوارض الذاتية للأدلة الأربعة، بل يعم غيرها، كالبحث مثلا عن ظهور الأمر في الوجوب، هذا عام سواء في الأدلة الأربعة أو ليس في الأدلة الأربعة، ولذلك يكون من العوارض التي تعرض بواسطة أعم، فلا تكون من العوارض الذاتية. بلي؟ نعم من العوارض الذاتية، لكن هو يريد أن يستشكل على المشهور. المشهور قالوا ليس من العوارض الذاتية. طبعا وإن كان المهم في هذه الأبحاث الأمر ظاهر في الوجوب، الشرطية في المفهوم، غير ذلك، الذي يهم الأصولي ما هو؟ هو هذه الألفاظ الواقعة في القرآن والسنة ليستنبط منها الحكم الشرعي، لكن البحث عام أم خاص؟ البحث عام وإن كان الهدف منه خاص. لذلك يقول وإن كان المهم من مباحث الألفاظ وغيرها معرفة أحوال خصوصها، خصوص من؟ خصوص ما ورد في الأدلة الأربعة، لأننا نريد أن نستنبط الحكم الشرعي من الأدلة الأربعة، لكن مع ذلك البحث عام أم خاص؟ البحث عام، فيخرج عن علم الأصول. وإن كان المهم معرفة أحوال خصوصها، يعني ما ورد في الأدلة الأربعة كما لا يخفى، لكن مع ذلك البحث عام، فتخرج هذه المسائل عن علم الأصول، وهذا ما لا يمكن الالتزام به. فليكن هذا رأينا، نحن نريد أن نستشكل على المشهور. حسب رأي الآخرين نعم لا مشكلة، لكن على رأي المشهور خصصوا البحث في علم الأصول عن عوارض الأدلة الأربعة، وهذا بحث عام ليس مختصا بالأدلة الأربعة، فهو خارج عن علم الأصول على مقتضى كلام المشهور وليس على مقتضى كلام الآخرين. ويؤيد ذلك يقول الشيخ، ويؤيد أن البحث في علم الأصول ليس مختصا بالأدلة الأربعة كما ذهب إلى ذلك المشهور. نحن قلنا إن البحث في علم الأصول ليس مختصا بالأدلة الأربعة، بخلاف المشهور الذين قالوا هو مختص بالأدلة الأربعة. يقول الآخذ يؤيد قولنا، يعني يا قول أن البحث في علم الأصول لا يختص بالأدلة الأربعة، يؤيد قولنا هو نفس تعريف المشهور لعلم الأصول، لأن المشهور ماذا قالوا؟ قالوا علم الأصول هو العلم بالقواعد الممهدة لاستنباط الحكم الشرعي. كيفية التأييد، كيف نجعل هذا التعريف مؤيدا لكلامنا؟ الجواب، هم ذكروا كلمة القواعد التي هي جمع محلى بالألف واللام،
والجمع المحلى بالالف واللام يدل على العموم، فيكون مرادهم علم الاصول هو العلم بكل قاعدة مهدت لاستنباط الحكم الشرعي، ولم يقيدوا ذلك بالأدلة الأربعة. يعني لم يقولوا القواعد من الأدلة الأربعة، قيدوها أو لم يقيدوا؟ لم يقيدوا. هذا مؤيد لقولنا، وهو أن موضوع علم الأصول هو أعم من الأدلة الأربعة، ولذلك المشهور في التعريف لم يقيدوا القواعد بكونها من الأدلة الأربعة. واضح هذا لو مو واضح؟ مو شرط الأدلة الأربعة، يعني كل ما يساهم. يعني تعريف المشهور يكون مفاده كل قاعدة مهدت لاستنباط الحكم الشرعي. كل قاعدة، هل هي مختصة مثلا خبر الواحد؟ مثلا خبر الواحد، لا، الفصل مهدت لاستنباط الحكم الشرعي. الآن خبر الواحد، خبر الواحد إذا قلنا هو ليس من السنة بالمعنى الآخر. خبر الواحد قاعدة وليس بقاعدة. خبر الواحد حجة قاعدة، مهدت لاستنباط الحكم الشرعي أم لا؟ مهدت لاستنباط الحكم الشرعي، فصدق عليه الجنس والفصل، لكنه ليس من الأدلة الأربعة. فنحن حتى لو أخذنا الفصل يقول كل قاعدة، شو يقول؟ يا قاعدة التي تساعد في استنباط الحكم الشرعي مهدت لاستنباط الحكم الشرعي. هذا لا يعني اختصاصها بالأدلة الأربعة. من قال لكم أن عملية الاستنباط تتوقف على الأدلة الأربعة؟ الاستنباط يكون من خبر الواحد، وخبر الواحد ليس من الأدلة الأربعة. من الأصول العملية وهي ليست من الأدلة الأربعة. من الاستلزامات العقلية وهي ليست من الأدلة الأربعة كما قالوا إلى آخره. العقل، لكن الاستلزام شيء ثاني. ما ردت أتوقف في هذا الموضوع، اترك هذا المثال لأن به تفصيل. قول مثلا الأصول العملية من الأدلة الأربعة، ليست من الأدلة الأربعة. لا، الدليل عليها هو السنة، لكن هي كأصل عملي ليست من السنة. الأصل العملي وليس الدليل على الأصل العملي. الدليل عليه من السنة، وإن قلنا أيضا هو ليس من السنة لأنه خبر واحد، ليس من السنة بالمعنى الآخر. أما الأصل العملي فهو ليس من السنة. قال ويؤيد ذلك، يعني شنو ذلك؟ عن كلامنا وهو عدم حصر الموضوع بالأدلة الأربعة. يؤيد ذلك تعريف الأصول عند المشهور. أصلا تعريفهم لا يتناسب مع حصر الموضوع بالأدلة الأربعة، بأنه العلم بالقواعد الممهدة لاستنباط الأحكام الشرعية. وبينا وجه التأييد أن القواعد عامة، يعني كل قاعدة، ولم تخصص بكونها من الأدلة الأربعة. إذا تخصيص الموضوع بالأدلة الأربعة ليس صحيحا. سؤال: لماذا قال ويؤيد ذلك ولم يقل يدل على ذلك؟ الجواب لأمرين. الأمر الأول لاعتقاده أن هذا التعريف تعريفا لفظيا وشرحا للاسم، ولذلك يمكن أن يكون تعريفا بالأعم، لأن التعاريف اللفظية يتسامح فيها ما لا يتسامح في غيرها. هذا أولا. ثانيا، لعل المراد من الألف واللام في القواعد هو الألف واللام العهدية، يعني العلم بالقواعد المعهودة في أذهان المشهور، وهي هذه القواعد المعهودة، وهي من الأدلة الأربعة. يعني كلمة القواعد لا عموم فيها، لأن الألف واللام عهدية. لأجل هذين السببين قال يؤيد ولم يقل يدل.
طبعا الشيخ الأنصاري يستغل الفرصة باعتبار أنه ذكر المؤيد وذكر تعريف المشهور كمؤيد، رأسا ينقل البحث من موضوع علم الأصول إلى تعريف علم الأصول. يقول هذا التعريف من قبل المشهور أنا لا أقبله، وإنما سأذكر تعريفا آخر. لذلك يقول خلينا نقرأ تعريفه. من هنا سينتقل إلى البحث الثاني، وهو البحث عن تعريف علم الأصول. يقول وإن كان الأولى تعريفه، يعني تعريف من؟ تعريف علم الأصول بأنه، طبعا هنا الأولى قالوا هذه الأولوية تعيينية، يعني كأنه قال وإن كان المتعين، لأنه يرى أن التعريف الأول باطل، التعريف الثاني هو الصحيح. لا يريد أن يقول كلاهما صحيح وتعريفنا أولى، لا، بل يقول التعريف الأول باطل وتعريفنا متعين. إذا لماذا عبر بالأولى؟ وذلك لأنها تعاريف لفظية، وشرح الاسم ما نقدر نقول المتعين، لذلك نقول الأولى. وإن كان الأولى تعريف علم الأصول بأنه صناعة يعرف بها القواعد التي يمكن أن تقع في طريق استنباط الأحكام، أو التي ينتهى إليها في مقام العمل. يعني علم الأصول هو صناعة لمعرفة نوعين من القواعد: القواعد التي تقع في طريق الاستنباط، هذا النوع الأول. النوع الثاني القواعد التي ينتهى إليها في مقام العمل ولو لم تقع في طريق الاستنباط. والسؤال هنا ما هو فرق تعريف المشهور عن تعريف الآخر؟ الجواب يختلف في 3 أمور. نشرح الأول والثاني سريعا، والثالث نترك للدرس القادم. الأمر الأول، المشهور قالوا هو العلم، أما الآخر قال هو صناعة، والصناعة أخص من العلم، لأن العلم هو مجرد الإدراك الذي لا علاقة له بالجنبة العملية. أما الصناعة فهي الفن المرتبط بالجانب العملي والحنكة العملية والملكة العملية الناشئة عن التجربة الطويلة. ولذلك يقال الصياغة صناعة، والنجارة صناعة، والحدادة صناعة، لأنه ليس كل شخص نقول هو نجار إذا كان عالما ومدركا لقواعد النجارة. متى نقول هو نجار؟ إذا مارس العمل وصارت عنده حنكة عملية. كذلك في الصياغة، الصياغة لا بمعنى إدراك القواعد، وإنما هي بمعنى شنو؟ القدرة على تطبيقها عملا والتجربة العملية الطويلة. كذلك علم الأصول، علم الأصول ليس مجرد قواعد ندركها في عقولنا، وإنما هو ملكة وقدرة تطبيقية عملية وفن وملكة. هذا هو علم الأصول وليس مجرد الإدراك. ولذلك شلنا كلمة العلم خلينا مكانها صناعة. بعبارة أخرى المراد من الصناعة هي العلوم الآلية، فكل علم آلي يطلق عليه صناعة. علم النحو صناعة، علم المنطق صناعة، علم الأصول أيضا صناعة، لأن علم آلي لعلم الفقه فهو من الصناعة. هذا الفرق الأول. الفرق الثاني، المشهور ذكروا كلمة الممهدة، تقرأها بالفتحة الممهدة، وهذا مشتق، والمشتق ظاهر في الفعلية، فيكون تعريف المشهور مختصا بالقواعد التي مهدت وهيئت في زمن التعريف. يعني لو كان التعريف قبل 100 سنة فهو ناظر إلى القواعد التي مهدت فعلا في ذلك الزمن.
لأن المشتق ظاهر في الفعلية الآن، أما القواعد التي تكتشف لاحقا فمشمولة بتعريف المشهور أو ليست مشمولة؟ ليست مشمولة. أما الآخوند الخراساني هذا الإشكال لا يرد عليه، لأنه رفع كلمة الممهدة ووضع مكانها التي يمكن أن تقع في طريق الاستنباط، التي يمكن أن تقع، يعني يمكن أن تقع في الماضي، في الحاضر، في المستقبل، كل قاعدة يمكن أن تقع فهي داخلة في علم الأصول. هذا الفرق الثاني بين الآخوند والمشهور. الفرق الثالث هو أن المشهور يلزم منه خروج كثير من المسائل الأصولية، يعني هو غير جامع، أما تعريف الآخوند فهو جامع، توضيح ذلك يأتي في الدرس القادم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.